Recognize the first women crown ambassador in Morocco, Miss Husna Yasmin. كنحتفلوا بأول سفيرة ملكية في المغرب واللي هي السيدة حسنى الياسمين، وكذلك ال trophée ديال السفير الملكي. تحتفل القائدة حسنى الياسمين رفقة العائلة ديالها بتتويجها بهذه الرتبة الجد مميزة، باقتداء كذلك دبوس السفير الملكي أيار 24. لحسنى ما نساوش الشكر الموصول للدولي الداعم السيد بدر العكاز. وصلنا اثنين ديال الذهب ديال رتبة سفير ملكي، رتبة ال crown ambassador عيار 24. لحظة جد مميزة.